غادي نغمسها معاكم. ها نتوما وغادي ناكلها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكون اللي ما كيعرفش اشنا هو الذهب الاصفر؟ ما هو الذهب الاصفر؟ الذهب الاصفر انا مصطلح او اسم اطلقته على السمن المخمر الغني بماده البريبيوتيك. اذا درس اليوم او درس اليوم سنتطرق فيه الى السمن المخمر. السمن بطبيعه الحال السمن غني عن التعريف. السمن هو من الحضاره المغاربيه العريقه والاصيله للدول المغاربيه. اذكر المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، هذو كلها دول مغاربيه لها ثقافه السمن، وخاصه المغرب والجزائر. هاد الدولتين معروفتين بتقارب كثير وتقارب كبير في التقاليد والموروث القديم. اذا بزاف ديال الناس ما عرفوش شنو هو السمن. نعرف لكم السمن وندوز نكمل معاكم. شنو هو السمن؟ اشنا هي الماده ديال السمن؟ السمن كناخذوا الزبده البلديه وكنشدوها وكنغسلوها من اللبن مزيان، من بعد كناخذوا شويه ديال الملحه الحيه وكنعملوا معها الزعتر فقط كيغلي، كنطفيو عليه وكنغسلوا ديك الزبده البلديه بداك الماء اللي فيه الملح وفيه الزعتر. بطبيعه الحال بعد ما كنغسلوها مزيان كنخليوها مرقده ليله كامله. الصباح كنوضو كنسقطروا هذيك الزبده وكنعملوها في واحد الجره ديال الطين او قرعه زجاجيه. في القديم كانوا الامهات ديالنا وجداتنا كيستعملوا فقط الجرات ديال الطين، هما اللي كانوا كيحفظوا فيهم ماده السمن. انا شخصيا كانت الام ديالي المرحومه ديال الله يرحمها فضل النهار كانت كتعملها في واحد الجره كبيره ديال السمن، يعني دائما كتكون ديك 10 كيلو ديال السمن حنا عندنا على طول السنه. دائما الوالده ديالي بطبيعه الحال حنا في المنطقه ديالنا منطقه الشاويه معروفين النساء ديالهم، وخاصه منطقه دكاله معروفين النساء بالسمن. احسن انواع السمن موجود في هذه المنطقه، لان هاد النساء ديال هاد المنطقه كيخدموه بواحد طريقه اولا طريقه صحيه، والطريقه اللي من بعد ما قرينا لقيناها انها كتحترم ديك المعايير الصحيه اللي بطبيعه الحال اكتشفها الدكتور محمد الفايد. اذا نزيد نكمل لكم. فهاد السمن شنو كانوا كيعملوا به الامهات ديالنا؟ بطبيعه الحال الخطاب ديالي موجه لبناتي، موجه للناس اللي ما كيعرفوش شنو هو السمن. السمن كانوا الامهات ديالنا كيطيبوا به الكسكس، كيطيبوا به الرفيسه، كيطيبوا به الحريره، كانوا كيطيبوا به الدجاج البلدي، كنقولوا كنحمسوا كيطيبوا به اللحم. فالامهات ديالنا كانوا ذكيات بالفطره بدون لا شواهد ولا دراسات ولا اي ثقافه. سبحان الله، المراه العربيه كانت ذكيه جدا، وانا بالنسبه لي كنعتبرها أذكى امرأة عرفها التاريخ هي المرأة المغاربية التي كانت في القديم وليس حاضرا. المهم أخواتي الفاضلات، هاد السمن كنطيبوا به هاد الأكلات، ولكن بزاف الناس ما عارفينش هاد السمن واحد الاستعمال آخر اللي ممكن نوظفوا فيه هاد السمن. الناس كتظن على أن السمن فقط للطهي، الناس كتظن على أننا هاد السمن فقط باش نصوبوا به الوجبات، ولكن انا غادي نقول لكم اللي بزاف اكيد بزاف ديال الناس عارفين هذه المعلومات، ولكن انا نبارطاجيها معكم لان لاحظت على نطاق واسع ما عارفينش الناس لاش كيصلح هذا السمن. اولا غنخلي لكم الجزء الثاني باش نقول لكم لاش كيصلح هذا السمن من غير الطهي. هذا السمن اللي حضرت معكم، الناس اللي بغاو يشوفوا الطريقه ديال السمن راه غتلقاوها بارطاجيتها معكم في شهر رمضان. بالضبط في شهر رمضان. شهر رمضان كان شهر 4. السمن يا نساء العالم عنده موسم ديالو. السمن ما كيتحضرش دابا، السمن كيتحضر في واحد الوقت من السنه، بالضبط في فصل من الفصول من السنه. اشنو هو الفصل ام نور اللي كنحضروا فيه السمن عافاك؟ كنحضروه في شهر 3 مارس افريل. بالنسبه لنا حنا منطقه دكاله كنحضروه في شهر 4 بالضبط. علاش؟
الزبده او الابقار اللي كتكون سارحه عندنا كتكون سارحه على جميع انواع الاعشاب، خاصه الحشائش الخضراء. فهذيك الزبده اللي كناخذوها كتكون غنيه جدا. يعني بالمقابل السمن اللي غنحضروه من هاد الزبده كيكون اكثر جوده، كيكون اكثر قيمه غذائيه. فالسمن اللي ما كيعرفش السمن البريبيوتيك، البكتيريا الصديقه اللي كاينه في الخميره البلديه هي اللي كاينه في السمن. الناس اللي كيعرفوا الفوائد ديال الخميره البلديه الا كتعرفوا انها مزيانه الجهاز الهضمي، خاصه القول والعصبي، المشاكل المعده، اشياء كثيره. فنبغي نقول لكم على ان السمن كذلك هو صديق القولون العصبي. السمن هو واحد الماده غذائيه اللي ما فيهاش الكوليسترول. السمن هو اول تنظن على حساب المعلومات ديالي، نتمنى شي اخت صحها ليا الا خطات. الدكتور محمد الفايد عنده دكتوراه في السمن، اول محاضر، اول عالم، اول استاذ عربي عمل بحث وعمل الدكتوراه على السمن كان هو الدكتور المغربي محمد الفايد. بافتخار كنقولها اكيد. واشقائنا الجزائريين كذلك هناك دكاتره، ولكن اول دكتور اللي حط يديه على السمن هو الدكتور محمد الفايد. بفضل الله سبحانه وتعالى، بفضله قدرنا نرجعوا هذا التراث. فاكيد خصني نسب كل معلومه لصاحب المعلومه. شكر الناس هو كذلك يعتبر شكر الله سبحانه وتعالى. من لم يشكر الناس لا يشكر الله. فكل واحد كنعطيه حق، كل ذي حق حقه. فالمهم السمن كيف ما قلت لكم هذا كنت حضرته معكم. رجعوا الفيديو باش تشوفوه. ها نتوما والكماله ديالو هنايا. لاحظوا الماده الدهنيه اللي طالق لان كاين الحراره. غتقول لي واش دايره في الثلاجه؟ انا ما كندير السمن في الثلاجه. حنا النساء الدكاليات معروفين على ان السمن ما كندخلوش الثلاجه نهائيا. السمن كيتخزن عندنا وكيبقى فقط في المطبخ في مكان مظلم بعيد عن الاشعه، بعيد عن الشمس. هذه باقا ما حليتهاش وقلت علاش ما نحلهاش مع المتتبعات ديالي. فوالا هانتوما يا نساء العالم، هانتوما يا نساء التغيير. هذه حضرتها قدامكم ورجعوا للفيديو. نفس لا سوبيير، نفس الزعتر اللي عملت، حبات الزعتر اللي حطيت بيديا. لاحظوا السمن ما فيه حتى شي طبقه من الفوق. يعني الطريقه اللي اعتمدت معكم والله كيشهد على انني كل ما كنعرف كنحطو، كل المعلومات اللي عندي كنحطها لكم بلا ما نخزن عليكم ولو ذره واحده. فهذا هو السمن اللي انا حضرت معكم. بطبيعه الحال قلت لكم المده اللي خصها تدوز 80 يوم. 80 يوم. انا بطبيعه الحال لان عندي ستوك ديال السمن القديم، هاد الجديد باقا مخليه ما كنستعملوش حتى نستعمل القديم. الناس بزاف اللي باقيين ما عرفتوش السمن لاش كيصلح. المهم نظرا لان الخبز ديالي باقي ما طابش غنجيب واحد الطريف ديال البطبوط ونوريكم شنو غندير معاكم. ها انتم يا نساء التغيير، بلا بروتوكول بلا والو، بلا ما نبين لكم الخبز جديد ولا هذا. ها انتم هذا البطبوط ديالي ديال الخميره بلديه. شنو باغا ديري ام نور؟ غير قولي لينا. الناس اللي ما عارفاش شنو هو السمن، السمن راه خصو يتحط في وجبه الافطار. السمن يعتبر واحد الماده حيويه اللي خصها تكون في مائده الافطار. نساء التغيير، الاطفال، خاصه الاطفال اللي عندهم الحساسيه، هاد الماده هي ماده وقائيه وماده لعلاجيه خاصه الناس اللي عندهم الحساسيه ومرضى الربو. فكتاخذوا الخبز بحال هكا حنا تعودنا في المنطقه ديالنا بدون بروتوكول بدون شيكي بكل مصداقيه. كناخذوا هاد الدغمه وغادي نغمسها معاكم. ها نتوما وغادي ناكلها. روعه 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 روعه. اذا الجزء اللي مهم بقاو معنا، غادي نكمل وغادي نختم معكم الفيديو. اذا وصلنا للنهايه. خديت هذيك الطرف ديال قطعه الخبز مخمر بالخميره بلديه،
ومخمر بالسمن، رائع رائع رائع. ولو كان تجربوا الافطار بالسمن وبالمواد اللي قلت لكم والله الا غتحسوا فرق في صحتكم. اكيد ما يفوتنيش على انني نذكر قبل ما نقطع معكم الفيديو على ان هذا السمن هو داخل في اطار الصيدليه ديال فصل الخريف. خصكم ضروري يكون عندكم هذا السمن. يا نساء التغيير ضروري تحضروا السمن، يا نساء التغيير شمروا على دراعكم وحضروا السمن. الذهب الاصفر لكل من تريد تحضير الذهب الاصفر، ما عليه الا الدخول الى قناه نور للطبخ الصحي. كل من يريد التعرف على فوائد الذهب الاصفر عليه الدخول الى فايد شانيل، المحاضر الدكتور محمد فايد. في الاخير كنتمنى على ان هذا الفيديو يعجبكم، وين الرضا ديالكم اللي عجبكم ما تنساوش ديروا لايك، بارطاجيوه، شجعوني الا لقيتكم مشجعيني اكيد غادي نزيد نستمر. فالتشجيع ديالكم هو اللي كيخليني نزيد نعطي. فشكرا لكم والسلام عليكم.